السلام عليكم، مرحبا بكم اعزائي تلاميذ الجذع مشترك علمي ترونكوما سيونتيفيك. هذه الحصه ان شاء الله غادي نخدموا فيها واحد ليكزيرسيس من واحد الدوفوار، وهذا ليكزيرسيس خاص بالدرس ديال لي فونكسيون نيميريك. تقريبا اكزيرسيس شامل تقريبا لجميع فقرات ديال الدرس. داكشي علاش قلت نخدموا واخا غيكون طويل شي شويه. دونك كما كتشوفوا عندنا واحد لا فونكسيون اللي هي x au carré plus 2x moins 3. عندنا في لا كيستيون الاولى هي اننا نحددوا اف ديال موان و لونتيسيدون ديال 3، بمعنى ليماج ديال موان اف ديال موان هي ليماج ديال موان بهاد لا فونكسيون هادي. لونتيسيدون ديال 3 بمعنى العدد اللي ليماج ديالو هي 3. نحددوا شنو هو العدد اللي الصوره ديالو بهاد الداله هي 3. دونك بالنسبه ليماج ديال موان هذه شي حاجه اللي ساهله وبسيطه. كنمشي لاف دو اكس وكنعوض اكس بموان اف ديال موان كتساوي فين ما كاين اكس هنا كنعوض به بموان دونك كتساوي موان او كاري بلس 2 فوا موان موان 3. دونك اكس عوضته بموان اكس عاوتاني هنا عوضته بموان وكنحسب. دونك شحال غادي تعطينا هنايا؟ موان او كاري هي 1، 2 في موان هي موان 2، دونك موان 2 موان 3. وغادي نحسب. دونك 1 موان 2 هي موان موان 3 هي موان 4. صافي. دونك اف ديال موان هي موان 4. كنقولوا بلي ليماج ديال موان باغ لا فونكسيون اف هي موان 4. دابا شنو اللي نحددوا لونتيسيدون ديال 3. لونتيسيدون ديال 3 ندير مثلا سوا x1 ولا x2 ولا هذا، ولا بلاش كاع نقدر ندير مباشره f دو x ايكالا 3. صافي. f دو x ايكالا 3 وكنمشي ل f دو x. علاش؟ دابا x هو اللي ليماج ديالو بلا فونكسيون f هي 3، بمعنى x هو لونتيسيدون ديال 3. وكنمشي لا فونكسيون f دو x كنعوضها هنا. دونك صافي f دو x ايكالا 3 كنمشي ل f دو x هي هذه. دونك x على بويسونس 2 بلس 2x موان 3 ايكالا 3. اشنو كتعطيني؟ كتعطيني واحد ليكواسيون دو دوزيام دوغري دو سكوند دوغري. اشنو كندير؟ كنعزل هاد 3 نجيبها لهنا باش نستعمل دلتا. الوغ x او كاري بلس 2x موان 3 نجيب هاد 3 لهنا. موان 3 هي موان 6 ايكالا 0. هنا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب دلتا. قبل ما نحسب دلتا غنحط شحال كتساوي، بي شحال كتساوي، سي شحال كتساوي. هي العدد اللي مضروب في اكس او كاري اللي هي 1، بي هي العدد اللي مضروب في اكس هي 2، سي هي العدد اللي كيبقى لنا هنا اللي هو موان 6. وكنحسب دلتا هي بي او كاري موان 4 فوا فوا سي. وكنعوض بي او كاري، بي هي 2، دونك 2 او كاري اللي هي 4. صافي. بي او كاري هي 2 او كاري اللي هي 4 موان 4 فوا هي 1 فوا سي شناهي؟ هي موان 6. صافي. بالنسبه لهاد لي زيكواسيون هادو راه ديجا درت عليهم لي فيديو من قبل في الحصه في الدرس ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون، باش الا بغى يرجع يعاود يستافد منهم اكثر. دونك هنا شنو غادي تعطيني؟ 4 زائد، حيت الناقص في الناقص غادي تعطينا زائد 4 في 6 24، 6 في 4 تعطينا 24، غادي نزيدو ليها 4 غتعطينا 28. صافي. دونك هذا هو دلتا. دونك واضح شنو درنا هنا؟ بي هي 2، سي هي ناقص 6 و هي 1. درنا بي او كاري هي 2 او كاري اللي هي 4 ناقص 4 مضروبه في مضروبه في سي، 4 مضروبه في 1 مضروبه في ناقص 6. دونك هادشي اللي درنا هنا تخرج لنا 28. اتفقنا؟ دونك فاش كيكون عندنا دلتا سوبيريور، ا زيرو، حيت هنا خرج لنا دلتا كبر من زيرو، هو دلتا كبر من زيرو. في هذه الحاله كنقولوا بلي هاد ليكواسيون هادي ادمي دو سوليسيون. هي نكتبها ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. جوج ديال لي سوليسيون x1 et x2. صافي. بالنسبه ل x1 كان x1 هي نحط القاعده، واخا نورمالمون خصني نحسبها ديريكت، ولكن نبقى نحط القاعده واخا يطول الفيديو شويه. موان بي موان غاسين كاري ديال دلتا على 2 x2 هي موان بي بلس غاسين كاري ديال دلتا على 2
ونحسب موان بي، بي هي جوج، دونك موان بي هي موان دو، موان غاسين دلتا اللي هي غاسين كاري ديال 28. ها هي 28. جوج فوا هي واحد، جوج فوا واحد هي جوج. نفس الشيء هنا عاوتاني موان بي، بي هي جوج، موان بي هي موان دو، بلس الغاسين كاري ديال 28 سور 2 اللي هي 2. صافي. دونك هنا 28 نشوف 28 ماشي كاري بارفي، بمعنى ما كاينش الغاسين كاري ديالها، دونك غادي نشوف ندير ليها ديكومبوزيسيون، التفكيك ديالها 28 هي 7 مضروبه 7 مضروبه في 4، هي 7 مضروبه في 4. ما كاينش شي ديكومبوزيسيون اخر اللي فيه كاري بارفي كبير، دونك غنختاروا 7 مضروبه في 4. دونك هذه شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا موان 2 موان غاسين كاري ديال 4 مضروبه في 7. صافي. هاد 4 مضروبه في 7 خليها من بعد نحسبوها سور 2. نفس الشيء عاوتاني هنا موان 2 بلس غاسين كاري ديال 4 مضروبه في 7 على 2. اتفقنا. دونك هنا هاد 4 الغاسين كاري ديال 4 هي 2، بمعنى غتخرج لنا هاد 4 من الغاسين كاري، بمعنى شنو غادي تولي لنا اكس 1 هنايا. اكس 1 غتعطينا موان 2 موان هاد 4 غاسين كاري ديال 4 هي 2 فوا الغاسين كاري ديال 7 هي 2 غاسين 7 سور 2 اي اكس 2 اكس 2 حتى هي شنو غادي تعطينا؟ نفس الشيء اللي درنا لهادي كنديروه الاخرى، زائد 2 غاسين كاري ديال 7 على 2. هنا بنختزل بجوج، علاش؟ حيت عندي الحق نعمل بجوج. الا عملت هنا الفوق بجوج غتبقى ليا ناقص 1 ناقص جذر مربع 7 على 2. هنا عاوتاني نقدر نعمل بجوج، غتبقى ليا ناقص 1 زائد جذر 7 على 2. غتمشي جوج مع جوج وتمشي هنا جوج مع جوج، غتبقى ليا ناقص 1 ناقص جذر 7 هنا ناقص 1 زائد جذر 7. دونك هذه هي اكس 1 وهذه هي اكس 2. شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني باللي هاد لونتيسيدون ديال 3 عندها جوج ديال لي زونتيسيدون، هنا نزيدو واحد اس. صافي. بمعنى عندها جوج ديال السوابق، بمعنى جوج ديال الاعداد اللي ليماج ديالهم دابا الا حسبنا ليماج ديال هذا بهاد لا فونكسيون اف دو اكس غادي يعطينا 3، الا حسبنا ليماج ديال هذا بهاد لا فونكسيون اف دو اكس يعطينا 3. صافي. الا بغيتي تتاكد، دابا انا مثلا جاوبت هكا وبغيت نتاكد نشوف هادشي اللي درت واش صحيح ولا لا، غادي نمشي نحسب ليماج ديال هذا بهاد لا فونكسيون هذه. دابا هذا الوسخ اف ديال ناقص 1 ناقص جذر 7 باش نشوف واش يعطيني 3 ولا ما يعطينيش 3. دونك اكس او كاري هذا كله او كاري، دونك ناقص 1 ناقص جذر 7 او كاري زائد 2 مضروبه في اكس هو هذا ناقص 1 ناقص جذر 7. صافي. عاد ناقص 3 وغادي نشوف نتاكد. ناقص 1 او كاري هي 1، هذه متطابقه هامه غادي نشروها. ناقص 1 او كاري هي 1، ناقص 2 في هذا دونك تعطينا ناقص 2 تولي زائد 2 مضروبه في 1 مضروبه في جذر 7. صافي. دونك عاد زائد جذر 7 او كاري اللي هي 7. نفس الشيء غنديرو عاوتاني هنا، غنديفلوبي عليهم هاد الجوج هادي نشرح عليهم، غتعطيني ناقص 2 في ناقص 7 هي ناقص 2 جذر 7 وتبقى لنا ناقص 3. صافي. هنا باردون هنا راه كاين واحد الغلط، قلنا ناقص 1 او كاري اللي هي 1 ناقص 2 مضروبه في ناقص 1 بمعنى تولي زائد مضروبه في جذر 7. صافي. دونك شنو غادي يوقع هنا؟ غتمشي لنا ناقص 2 جذر 7 مع 2 جذر 7، 1 زائد 7 هي 8، 8 نقص منها 2 هي 6، 6 نقص منها 3 هي 3. صافي. دونك هذه اللي درت راه صحيحه، دونك ليماج ديال هذه هي 3. دونك نفس الشيء، دونك بما ان هذه صحيحه دونك حتى هذه راه صحيحه بلا ما نعاودو نتاكدوا منها حتى هي. اتفقنا. دونك هذا بالنسبه لا كيسيون الاولى. بالنسبه لا كيسيون الثانيه قال لك مونطري كو لو طو دو فارياسيون، دونك غادي نضطر انني نمسح هذا الشيء باش نعاود نكتب كيسيون الثانيه حيت فيها الكتابه شويه ما تكفيناش داك ليسباس ديال السبوره. دونك بالنسبه لا دوزيام كيسيون قالوا لنا في لا دوزيام كيسيون مونطري كو تي دو اف زعما لو طو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف entre deux réels différentes x et y et زعما بلي هاد لو طو دو فارياسيون هو x plus y plus 2.
دونك نبينوا بلي لوطو دو فارياسيون هو هذا صافي. دونك لوطو دو فارياسيون حنا كنعرفوا من قبل. لوطو دو فارياسيون كنت شرحته في الفيديو اللي قبل، كندير حيت قالوا لي اونتر دو نومبر ريال اكس و ايغريك، بمعنى غنخدم باكس و ايغريك ماشي ب او بي. دونك اف ديال اكس موا اف ديال ايغريك على اكس موا ايغريك. هذه هي القاعده بصفه عامه ديال لوطو دو فارياسيون. نقدر هنا ندير اونتر بارونتيز هنا وندير اكس فيرغول ايغريك هنايا صافي، حيت هما رمزوا ليه هكا. داكشي علاش انا حتى انا رمزت ليه بحال هكا. اشنو كندير من بعد؟ كنعوض اف ديال اكس هي هذه، ها هي اكس او كاري بلس 2 اكس موان 3. هذه كامله شنو هي؟ هي اف دو اكس موا اف دو ايغريك. غنديرها اونتر بارونتيز باش هاد الموا ما ديرش ليا مشكل، باش ما نغلطش. دونك هذه نديرها اونتر بارونتيز اف ديال ايغريك. الا عوضت اكس بايغريك حتى هنا اكس غادي نعوضو بايغريك، دونك كتعطيني ايغريك او كاري بلس 2 ايغريك موان 3 صافي. هادشي كله مقسوم على اكس موا ايغريك. بالنسبه لهاد لوطو دو فارياسيون كملاحظه ولا كتوجيه، ديما بالنسبه للطو دو فارياسيون ديما هاد اكس موا ايغريك اللي لتحت خصك تقلب عليها الفوق، تعمل بها باش تختزل بها، سواء كانت اكس موا ايغريك سواء ا موان بي. ديما الا كانت عندنا هنا اكس موا ايغريك ولا ا موان بي كنقلب عليها الفوق هنا. هادشي كنحاول نبسطو وكنحاول انني نعمل باكس موا ايغريك ولا ا موان بي باش نختزل بها. دونك نحيدو حنا بعدا هنا لي بارونتيز. الا حيدنا لي بارونتيز هنا ما عندناش شي سين نيجاتيف قبل، كاينه بوزيتيف دونك ما يتغير والو. غتبقى لنا اكس او كاري بلس 2 اكس موان 3، وهاد الموا غادي تدخل على هاد البارونتيز هذا تولي لنا موا ايغريك او كاري موان 2 ايغريك، الموا مع الموا بلس 3 سور اكس موا ايغريك صافي. دونك اول حاجه كما قلت لكم باش نفاكتوريزي الفوق وتكون عندي اكس موا ايغريك، شنو كنلاحظ هنا؟ كنلاحظ بلي عندي اكس او كاري موا ايغريك او كاري، وهذه ايدونتيتي روماركابل اللي هي ا او كاري موا بي او كاري. دونك غادي نستعمل الفاكتوريزاسيون ديالها. دونك غادي نجيب هذه لعند هذه، تعطيني اكس او كاري موا ايغريك او كاري. هاد جوج اكس و جوج ايغريك حتى هما جوج اكس موا 2 ايغريك. علاش؟ حيت كنلاحظ انه الا عملت بجوج غتبقى ليا اكس موا ايغريك. كما قلت لكم كنقلب على اكس موا ايغريك. هنا موان 3 بلس 3 دو نومبر اوبوزي لا سوم ديالهم ايكال 0. دونك سور اكس موا ايغريك صافي. دونك ايكال هنا غادي نفاكتوريزي هذه. الا جيت نفاكتوريزي هذه المتطابقه الهامه هي اكس موا ايغريك عامل لي اكس زائد ايغريك صافي، زائد هاد الزائد جوج اكس موان جوج ايغريك غنعمل بجوج. شنو غتبقى ليا؟ اكس ناقص ايغريك. كلشي مقسوم على اكس ناقص ايغريك. شوف دابا انا لقيت هنا اكس ناقص ايغريك ولقيت هنا اكس ناقص ايغريك وهنا اكس ناقص ايغريك. دونك مازال ما نختزل بها دابا حتى نعمل بها الفوق. نعاود نعمل دابا الفوق باكس ناقص ايغريك. ملي غادي نعمل باكس ناقص ايغريك الفوق شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا هنا اكس زائد ايغريك هي هذه بلس زائد عملت باكس ناقص ايغريك شتبقى ليا هنا تبقى ليا جوج زائد جوج مقسومه على اكس ناقص ايغريك صافي. دونك دابا عندي الحق نعمل، علاش؟ حيت عندي هنا الضرب صافي. دونك نعمل باكس ناقص ايغريك مع اكس ناقص ايغريك. شنو تبقى ليا؟ اكس زائد ايغريك زائد جوج اللي هي هذه اللي طلبوا مني هنا. اتفقنا؟ دونك بسيطه باينه، غير هو اللي خصكم تكونوا كتعرفوا في الطو دو فارياسيون ديما في الغالب كنقلب نختزل بهذه. في الغالب ماشي ديما، في الغالب كنقلب نختزل بهاد ا موان بي ولا اكس موان ايغريك هذيك اللي كتكون لتحت. دونك بالنسبه للكيستيون اللي من بعد قال لك étudier les variations de f sur -1 plus l'infini et sur moins l'infini -1 puis déduire le tableau de variation de f. دونك بالنسبه للكيستيون troisième كيستيون نكتبوه شنو بغينا فيه. قال لك étudier les variations de f، بمعنى غادي نكتب هنا les variations de f sur ندير لانترفال الاول اللي طلبوا منا لانترفال الاول اللي هو -1 بلس لانفيني. -1 fermé -1 بلس لانفيني. دونك نبداو بهذا الانترفال هذا. دائما فيما كتكون كيستيون قبل جبتي فيه لو طو دو فارياسيون ها هو هذا، وكيقول لك من بعد عطينا الفارياسيون ديال اف في واحد الانترفال، اشنو كدير؟ كتاخذ هاد اكس و ايغريك كتاخذهم انهم كينتميو لهاد الانترفال هذا صافي. هاد دو زيليمون اكس و ايغريك كتاخذهم كينتميو لهاد الانترفال هذا
علاش؟ باش تدرس الاشاره ديال هاد الطو دو فارياسيون. بمعنى الطو دو فارياسيون بالنسبه لاكس و ايغريك في هاد لانترفال كتشوف الا عطانا طو دو فارياسيون بوزيتيف كبر من زيرو كنقولوا بلي لا فونكسيون هادي كرواسونت في هاد لانترفال. الا عطاتنا طو دو فارياسيون نيجاتيف كنقولوا بلي اف ديك كرواسونت في هاد لانترفال هذا. دونك حنا غادي نشوفوا، غادي نكتبوا سوا غادي ناخذوا اكس و ايغريك كينتميو لهنا، هي اكس ابارتيان ا موان 1 بلس لانفيني، اي ايغريك حتى هي كتنتمي لموان 1 بلس لانفيني. كناخذوا من هذا الانترفال اللي بغينا نشوفوا فيه الفارياسيون. دونك اكس كتنتمي لهذا الانترفال، بمعنى كتذكير الا كان الانترفال هو هذا، الا كانت هنا 0 وهنا موان 1، اكس كينتمي لموان 1 بلس لانفيني، بمعنى من موان 1 حتى بلس لانفيني في هذا الطرف هذا. صافي. دونك اكس كبر من موان 1. فاش كنقولوا اكس كينتمي لموان 1 بلس لانفيني بمعنى اكس كبر من ناقص 1. داكشي اللي نكتبوا هنا اكس، حيت عندنا هنا فيرمي بمعنى داخله اكس في هذا الانترفال هذا. دونك اكس اكبر او تساوي ناقص 1، وهنا عاوتاني ايغريك اكبر من او يساوي ناقص 1. احنا دابا لقينا الاكس شنو كيحقق لينا هو ايغريك. غادي لاش كنقلب انا؟ كنقلب على لو سين ديال هادي ديال لو طو دو فارياسيون. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير اكس بلس ايغريك، غادي نجمع اكس مع ايغريك. الوغ اكس بلس ايغريك، اكس زائد ايغريك هذا هو الكبير وهذا هو الكبير، الا جمعتهم مع بعضياتهم غيعطيوني سوبيريور الصغير زائد الصغير موان 1 بلس موان 1. صافي. دونك ونحسبوا دابا، نحسبوا عاد نزيدوا ليهم من بعد. ملي غادي نحسبوا هنا شنو تعطينا اكس بلس ايغريك سوبيريور ا موان 2، موان 1 بلس موان 1 اللي هي موان 2. عاد نزيدوا ليهم جوج، اما نزيد ليهم جوج هنا ونزيد جوج هنا، اما هاد ناقي جوج نجيبها لهنا بحال بحال. ولكن اللي احسن هو انك تزيد جوج، اكس زائد ايغريك زائد جوج كبر من ناقص جوج زائد جوج هي زيرو. صافي. دونك هذا شنو هو؟ هذا الطو دو فارياسيون سوبيريور ايكالا زيرو. امتى كيكون سوبيريور ايكالا زيرو؟ الا كان اكس و ايغريك كينتميو لهاد لانترفال هذا، بمعنى ان لا فونكسيون اف في هاد لانترفال هذا كرواسونت. علاش؟ حيت الطو دو فارياسيون بوزيتيف. صافي. c'est-à-dire f est croissante بطبيعة الحال. علاش؟ حيت الطو دو فارياسيون كبر من زيرو. croissante sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. صافي. دونك هذا بالنسبه لانترفال موان 1 بلس لانفيني. دابا غادي ندوزو للفارياسيون ديال اف في لانترفال اللي عطاونا الاخر تما اللي هو من موان لانفيني حتى لموان 1. دونك هنا بالنسبه لموان 1 بلس لانفيني لا فونكسيون كرواسونت. هادشي راه غادي نحتاجوه من بعد، انا راه غادي كنكتبو حدايا هنايا باش ملي يحتاجوه من بعد غادي نعاود نجبدو بلا ما نكتبو في السبوره ويشد لنا لي سباس. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي نرجع عاوتاني وغادي ناخذ اكس و ايغريك غادي ناخذهم في داك لانترفال نيت. نكتب دابا هنا شنو بغينا باش يكون داكشي واضح. شنو بغينا لي فارياسيون دو اف سور لانترفال اللي عطاونا من بعد هو من موان لانفيني حتى موان 1. من موان لانفيني حتى موان 1. دونك نفس لا ميثود ناخذوا اكس كينتمي لهاد لانترفال و ايغريك حتى هو كينتمي لهاد لانترفال هذا من موان لانفيني حتى موان 1، و ايغريك حتى هو من موان لانفيني حتى موان 1. اشنو كتعني هادي؟ شوف فاش كيكون اكس كينتمي من موان 1 بلس لانفيني بمعنى اكس كبر من ناقص 1. اكس محصور ما بين ناقص 1 والاعداد اللي كبر منه، بمعنى كبر من ناقص 1. هنا اكس محصور ما بين ناقص ما لا نهايه حتى ناقص 1 بمعنى صغر من ناقص 1، بمعنى هنا اكس انفيريور ايكالا موان 1. وهنا عاوتاني ايغريك نفس الشيء انفيريور ايكالا موان 1. اشنو بغينا حنا؟ بغينا اكس بلس ايغريك، بغينا لو طو دو فارياسيون اللي درنا هنا. دونك اكس بلس ايغريك، الا درت اكس بلس ايغريك غتعطيني انفيريور موان 1 بلس موان 1. دونك اكس بلس ايغريك موان 1 بلس موان 1 اللي هي موان 2. دونك اكس بلس ايغريك بلس 2 نزيد ليها جوج باش نلقى لو طو دو فارياسيون اللي هو هذا. غتعطينا غير هنا عطاتنا سوبيريور ا زيرو، هنا ملي نزيد جوج هنا وزيد جوج هنا تكون تعطيني انفيريور ايكالا زيرو. وهذا شنو هو الطو دو اف انفيريور ايكالا زيرو
امتى كيكون انفيريور ايكال زيرو؟ الا كان اكس و اي كينتميو لهذا الانترفال هذا. فاش كنقولوا بلي طو دو فارياسيون انفيريور ا زيرو بمعنى لا فونكسيون اي ديكرواسونت. دونك مباشره هنا غادي نكتب الوغ اف اي décroissante sur l'intervalle اللي هو هذا من موان لانفيني حتى موان زان. صافي. دونك هنا ديكرواسونت وفي الانترفال الاخر كرواسونت. دونك من بعد قالوا لنا اشنو؟ قالوا لنا ديدوير بوي دريسي لو طابلو دو فارياسيون. دونك دابا غادي نديرو لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. بالنسبة للطابلو دو فارياسيون، لو طابلو دو فارياسيون. بالنسبة لو طابلو دو فارياسيون كما كنعرفوا ان الطابلو دو فارياسيون كتكون واحد لابار الفوق، هذه اللي الفوق كتكون خاصة باكس. صافي. وهنا اف دو اكس. دونك من لا فونكسيون ديفيني سور ار بمعنى لونسومبل دي ديفينيسيون ديالها هي ار. صافي. هما قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون، ما قالوش لنا في واحد لانترفال اكزاكت، بمعنى نديرها في ار لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها. علاش الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار؟ حيت هي على شكل بولينوم، حيت هاد لا فونكسيون بولينوميال ما فيها غاسين كاري، ما فيها كسر، ما فيها مقام. دونك من موان لانفيني ار هي من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. صافي. هنا فين كتشونجي لنا لو سين ديالها في موان زان. علاش؟ حيت من موان لانفيني لموان زان لقيناها بلي ديك كرواسونت، ومن موان زان بلس لانفيني لقيناها بلي كرواسونت. دونك ندير هنا موان زان. صافي. اشنو لقينا بلي ما بين موان زان موان لانفيني موان زان في هاد الانترفال هذا لا فونكسيون ديك كرواسونت بمعنى هابطه بحال هكا، ومن موان زان بلس لانفيني هي اللي جاوبنا عليها دابا لقيناها كرواسونت. صافي. شنو كيبقى ليا دابا؟ كيبقى ليا انني نزيد هذا العدد اللي غادي يكون هنا، اللي يكون لتحت. باش غادي نعرف داك العدد اللي غادي يكون لتحت، هنا عندي اكس هو ناقص واحد، دونك هنا غادي تكون اف ديال ناقص واحد. غنكتبها اف ديال ناقص واحد ونحسبها. اف ديال ناقص واحد راه حسبناها قبيله في الكيستيون الاولى، قلنا ناقص واحد او كاري هي واحد، زائد ناقص جوج، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، ناقص واحد ناقص ثلاثة هي ناقص ربعة، راه حسبناها في الكيستيون الاولى. دونك ناقص واحد كتساوي ناقص ربعة، دونك هنا غادي تكون ناقص ربعة. دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون. ديما بالنسبه لهاد لي فونكسيون اللي كيكونوا على الشكل ترينوم بولينوم دو سكوند دوغري، ديما كيكون طابلو دو فارياسيون ديالهم بحال هكا، يا اما ديك كرواسونت يا اما كرواسونت ديكرواسونت، وحده من الجوج. دونك هما اللي كنسميوهم التمثيل ديالهم كنسميوه بارابول. هادو هما اللي كنسميوه بارابول. في التمثيل المبياني ديالهم كيكونوا على هذا الشكل هذا، اما كيكون هكا يا اما هكا. صافي. يقدر يكون هنا، يقدر يكون لتحت هنا، يقدر يكون لتحت، وهذا عاوتاني نفس الشيء، يقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا بحال هكا، يقدر يكون هكا. المهم كيكون على الشكل اما اي بحال هكا، اما اي مقلوبه، وحده من الجوج. راه ديجا درنا واحد الفيديو على هذا الشكل، على هذا النوع هذا ديال لي فونكسيون. دونك هادشي بالنسبه لا كيستيون 3. دابا غادي ندوزو لا كيستيون 4. قال لك ديتيرميني لا ناتور اي لي زيليمون كارactéristiques دو CF puis construire CF. Donc la question 4a, les éléments caractéristiques. هنا دونك هذا ديما في هذا النوع ديال لي فونكسيون كنقولوا باللي CF لا كورب CF ولا شنو قالوا لنا تما لي زيليمون كارactéristiques CF وي لا ناتور ديال CF. صافي. CF بمعنى لا كورب ديال لا فونكسيون F. هاد لا كورب هادي كتكون اش اون بارابول. دائما هاد النوع كيكون بارابول، وهذيك اللي درت في الفيديو اللي قبل كتسمى ايبربول. هذا بارابول، الاخرى ايبربول. هادي كتكون بارابول دو سونتر دو سومي، ما كنسميوش سونتر كنسميوه سومي، حيت السونتر هو ديال ليبربول هذيك اللي كيكون فيها كسر. دونك هادي دو سومي كنرمزو ليه باوميغا. هنا شنو كيكون؟ هنا كتكون موان بي سور دو ا، وهنا اف ديال موان بي سور دو ا. صافي. انا كنكتب لك القاعده باش من بعد نحسبوا. موان بي سور دو ا، هنا بي هي ناقص جوج، نجيو نحسبوها هنا،
بي ناقص جوج بمعنى موان بي هي موان دو سور دو فوا هنا هي واحد دو فوا دونك كتعطينا ناقص جوج على جوج اللي هي ناقص واحد. بمعنى هنا غنمسح دابا هادي وندير هنا ناقص واحد، وهنا كتكون ليماج ديال هذاك العدد اللي هنا اف ديال موان بي سور دو دونك ليماج ديال ناقص واحد وهي ناقص واحد ديجا ليماج ديالها هي ناقص 4 صافي. ولكن فاش كتكون عندنا هذا النوع ديال لي فونكسيون كنديروا الطابلو دو فارياسيون نقدر ما نحتاجش انني نحسبها مباشره السومي ديالها حيت هي هابطه حتى ناقص 4 وطالعه. بمعنى هذا الراس ديال الطرف ديالها الاخر ديالها هو البوان اللي لابسيس ديالها هو ناقص واحد ولوغدوني ديالها ليماج ديال ناقص واحد هي ناقص 4. نقدر نجبدها غير من هنا مباشره، سواء كانت نازله طالعه سواء كانت طالعه نازله بحال بحال. دونك هنا تكون ناقص 4 اي داكس لاكس دو سيميتريك ديالها. هذا كيكون عندها لاكس سيميتريك، هاد لاكس سيميتريك هو اكس كيساوي، بمعنى هاد الداله هادي فاش غادي نديرو التمثيل ديالها في المعلم كتكون هذا متماثل بالنسبه لهذا صافي. كيكون واحد المستقيم هنا هابط بحال هكا في المعلم، كيكون واحد المستقيم وكتكون هي دايره بحال هكا، بمعنى كتكون متماثله بالنسبه لهذا المستقيم. اي نقطه خديتيها هنا كتلقى المماثله ديالها هنا صافي، حيت كيكون بحال هكا بحال اي الا قسمتيها على جوج غادي تلقاها متماثله. بمعنى لاكس دو سيميتريك ديالها هو لا دغوات المستقيم اللي ليكواسيون ديالو هي اكس كتساوي ناقص واحد صافي. دونك هادو هما لي زيليمون كاركتيرستيك ديال السي اف، وجبدنا لا ناتور ديالو هي بارابول، و لي كاركتيرستيك لي زيليمون كاركتيرستيك راه هما هادو هما لو سومي و لاكس سيميتريك ولا لاكس دو سيميتريك. دونك هادشي بالنسبه عاد قالوا لنا بوي كونستروير سي اف دون ان روبير اورتونورمي او اي جي صافي. غادي نديرو دابا الكونستركسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك نكتبوا بعد هاد المعلومات عندنا لا نحتاجوهم من بعد. دونك بالنسبه للكونستركسيون ديال لا كورب ديال لا فونكسيون اف خليت الطابلو دو فارياسيون باش تبان لكم واضحه باش نبغيو نشوها. دونك بالنسبه للسومي ديالها اللي قلنا قبيله لي اوميغا لي لابسيس ديالها هو ناقص واحد ولوغدوني ديالها هو ناقص 4. هذه هي اول نقطه غادي نبدا بها. غادي نمشي لناقص واحد فلاكس دي زابسيس في اكس هو اكس، ناقص واحد هو اكس، غنمشي لناقص واحد هو هذا صافي. هذا هو ناقص واحد اف دو اكس بمعنى ايكغيك هذا هو ناقص 4. ها هو ناقص 4 كاين واحد جوج ثلاثة 4 بمعنى هذا البوان اللي كاين هنا صافي. هذا البوان اللي كاين هنا دونك هذا هو السومي ديال هاد لا كورب ديال هاد لا فونكسيون هادي. بمعنى لا فونكسيون هنا غادي تكون دايره بحال هكا هنا. هذا هو قاع الكاس، هذا بحال كنسميوه القاع ديال الكاس صافي. غادي تجي طالعه من هنا وغادي تجي طالعه من هنا منهم بجوج صافي. تجي طالعه بحال هذا الشكل هذا. اشنو اللي كيعاوننا باش نكملوا من هنا لهنا؟ غادي نزيدوا واحد الطابلو. هاد الطابلو اللي غادي نزيدو غادي نديروه هنا وغادي نمسحوه من بعد. الطابلو كندير الطابلو بحال هكا، كندير هنا اكس هنا اف دو اكس صافي. كنجي مثلا الوسط هنا وكناخذ هذه بعدا اللي درنا هنا اللي هي ناقص واحد، وليماج ديال ناقص واحد هي ناقص 4. دونك هنا غادي تكون ناقص 4 صافي. حيت قلنا هاد لا كورب هذا كيكون سيميتريك بارابور هذه، بمعنى غادي يكون متماثل بالنسبه لهذا المستقيم هذا. هذا المستقيم هذا هو لاكس اللي قلنا قبيله اكس كتساوي ناقص واحد، حيت هنا كاينه ناقص واحد صافي. هذا هو لاكس دو سيميتريك ديال لا كورب، بمعنى اي نقطه كاينه هنا المماثله ديالها غادي تكون هنا صافي. دونك داكشي علاش بديت بهذا درتو الوسط، باش هاد لي بوين اللي يكونوا هنا واللي يكونوا هنا هما اللي يعطيونا لهاد الجهه ولهاد الجهه، وخصهم يخرجوا لنا متماثلين. بمعنى هاد ناقص واحد الا زدت ليها واحد، ناقص واحد الا زدت ليها واحد شنو غتعطيني زيرو. دونك غادي ندير هنا زيرو وهنا زدت ليها واحد هنا. دونك هنا غادي نقص منها واحد، ناقص واحد هي ناقص جوج صافي. غادي نجي عاوتاني نزيد مثلا زيرو نزيد ليها واحد غتعطيني واحد، ناقص جوج نقص منها واحد تعطينا ناقص 3 صافي. مثلا واحد عاوتاني بغيت نزيد ليها مثلا نص صافي 0.5 تعطيني واحد ونص. هذه نقص منها 0.5 ناقص 3 ناقص 0.5 هي ناقص 3.5 ناقص 3.5. علاش كان داكشي اللي زدتو هنا كنزيدو هنا؟ نقدر ما نزيد هاد ناقص واحد نقدر نزيد ليها جوج، ندير هنا واحد ونقص ليها جوج هنا،
الا زدت 3 نقص 3 زدت 4 نقص 4 هنا باش يكونوا كيبعدوا بنفس المسافه على هاد الاولى هادي اللي هي السومي. صافي باش يكونوا كيبعدوا بنفس المسافه على هاد السومي هذا. حنا غادي نعرفوا علاش من بعد. غادي نجي دابا ونحسب ليماج ديال زيرو بهاد لا فونكسيون باش نعرف شنو غادي نحط هنا. ليماج ديال زيرو اف ديال زيرو، زيرو او كاري هي زيرو زائد جوج في زيرو هي زيرو، زيرو زائد زيرو تعطينا زيرو، تبقى لنا ناقص 3. دابا خصني دابا ملي نحسب ديال ناقص جوج خصها حتى هي تعطيني بحال هادي، تعطيني ناقص 3. علاش؟ حيت خصهم يكونوا متماثلين. دونك ناقص جوج الا عوضت هنا ناقص جوج او كاري هي 4 زائد جوج في ناقص جوج هي ناقص 4 ناقص 3، دونك تعطيني حتى هي ناقص 3. صافي غنحسب عاوتاني ليماج ديالها. انت ناقص 3 ناقص 3، دونك ليماج ديال واحد هي اللي خصها تعطينا حتى هنا. ليماج ديال واحد غتعطينا هنا واحد زائد جوج في واحد اللي هي واحد، دونك واحد زائد جوج هي 3، 3 ناقص 3 هي زيرو، هنا تعطينا زيرو، دونك حتى هنا خصها تعطينا زيرو. نفس الشيء عاوتاني بالنسبه لواحد ونص. واحد ونص هي 3 على جوج، 3 على جوج ندير هنا مثلا 3 على جوج تعطيني 9 على 4 زائد هنا 3 على جوج تعطيني 6 على جوج ناقص 3، وغادي نحسبها غتعطيني 9 زائد 12 ناقص 12، وحدنا المقام ب4. صافي دونك 9 على 4، 9 على 4 9 على جوج هي 4 ونص، دونك الا عاودنا قسمنا على جوج هي 2.25، 2.25 هنا 2.25. صافي دونك شوف معايا دابا هنا نبدا بهذا الزيرو. الزيرو ليماج ديالو هي ناقص 3، ها هي الزيرو ليماج نتاع الزيرو اكس فاش يكون اكس كيساوي زيرو هي هذه، ليماج ديالها هي ناقص 3 هي هذه. صافي واحد هذا الزيرو ناقص 3 وناقص جوج حتى هي ناقص 3، ها هي ناقص جوج ناقص واحد ناقص جوج، ناقص جوج حتى هي غادي تكون هي ناقص 3 هي هذه، دونك هي هذه النقطه. شتي غادي يكونوا متماثلين بالنسبه لهذا لاكس هذا. عاوتاني واحد ليماج ديال واحد هي زيرو، ها هي واحد ليماج ديالها هي زيرو هي هذه، هي الزيرو اللي كاين هنا، دونك هذه هي النقطه اللي الافصول ديالها لابسيس ديالها واحد والغضوني ديالها زيرو هي هذه. صافي عاوتاني ناقص 3 حتى هي زيرو، ناقص واحد ناقص جوج ناقص 3، ناقص 3 هي زيرو، دونك هي هذه. شتي ها هي جاتنا متماثله بالنسبه لهذا لاكس هذا متماثلين. ندوز عاوتاني ل 1.5 نص ما بين واحد و جوج، 1.5 ليماج ديالها هي 2.25، دونك تقريبا تجي هنايا. صافي هنا ناقص 3.5 ناقص 3.5 ناقص واحد ناقص جوج ناقص 3.5 النص حد هنا ليماج ديالها هي 2.25، دونك تقريبا بحال هذيك نفسها تجينا هنا. صافي دونك هنا التمثيل ديال هاد لا فونكسيون هادي غادي يجي بحال هكا كما قلنا، يجي طالع بحال هكا طالع من هنا، وعاوتاني من هنا عاوتاني نفس الشيء. انت غادي تحاول انك ديرو متماثل بالنسبه لهاد لاكس هذا، هاد لاكس اللي هو اللي كيمر من هاد البوين هذا، هاد لاكس هذا ديرو متماثل بالنسبه ليه. اتفقنا؟ دونك هذا هو سي اف، هذا هو لا كورب ديال لا فونكسيون اف. دونك كنظن راه واضحه الطريقه باش نشأناه. دونك غادي ندوزو دابا لا كيستيون اللي من بعد. قال لك résoudre graphiquement f de x égale à 2, f de x inférieur ou égal à 2, f de x supérieur strictement à 2. غنكتب لا كيستيون هي الاولى عاد نجاوبوا عليها. La question 4b. B. Résoudre graphiquement. Résolution graphique. Résolution graphique ديالاش ديال هاد ليكواسيون الاولى هي f de x égale عطينا f de x égale à 2, f de x inférieur ou égal à 2,
f de x supérieur strictement à 2. Donc بالنسبة ل f de x égale à 2 ولا نكتبها la solution de l'équation de l'équation f de x égale à 2. صافي f de x égale à 2 بمعنى العدد اللي ليماج ديالو بلا فونكسيون f هو جوج. دونك هاد جوج في كاينه فلاكس ديزوردوني. علاش؟ حيت ليماج صافي بحال نحددوا شنو هو لونتيسيدون ديال جوج انطلاقا من، علاش؟ حيت قالوا لي غرافيكمون بمعنى انطلاقا من المعلم. دونك شنو هو العدد اللي ليماج ديالو بهاد لا فونكسيون هادي اللي التمثيل ديالها هو هذا هي جوج. كنقلب على جوج فلاكس ديزوردوني، كاين ها واحد وها جوج هي هادي صافي. فاش كنلقى جوج هي هادي، ها هي نكتب فيها جوج هي هادي، كنشوف شنو العدد اللي ليماج ديالو، كنشوف التقاطع ديالها مع التمثيل ديال الداله. دونك يعطينا تقريبا هنا ملي غادي نشوف التقاطع ديالها غادي ندير ليه الاسقاط على لاكس دي زابسيس، ديال الاسقاط عاوتاني على لاكس دي زابسيس، وغادي نشوف شنو هما هاد الاعداد اللي هنا اللي خرجوا لي هنا، هاد الاعداد اللي خرجوا لي هنا هادو اللي درت عليهم كروه صافي. دونك مثلا هنا، ولكن التمثيل خصو يكون عندك صحيح 100%. دونك هنا بالنسبه لجوج هاد العدد ليماج ديالو هي جوج، وهاد العدد ليماج ديالو هي جوج. دونك هاد العدد اللي كاين هنا اللي ليماج ديالو جوج كنظن انه ما بين واحد وجوج، بمعنى يقدر يكون واحد فاصله شي حاجه. هنا حتى هذا ما بين ناقص 3 وناقص 4، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 3 وناقص 4، بمعنى ناقص 3 فاصله شي حاجه. ولكن من الاحسن انه الا بغيتي تحطهم اكزاكت مثلا من هنا تقدر دير ما ديرش غرافيكمون، تمشي تخدمها الجبريكمون، بمعنى دير كيما درنا في الكيسيون الاولى صافي. علاش؟ حيت الا ما جاتكش واحد القيمه اكزاكت بحال دابا هنا ما غاديش تعطينا واحد القيمه اللي اكزاكت، غتعطينا غير واحد تقريبيه صافي. دونك تقدر تكون اكس هنا، ما غاديش نخليو هذه لا سوليسيون، غادي نديرو لي سوليسيون. علاش؟ حيت كاينين جوج لي سوليسيون، وغادي نديرو اكس 100 وغادي نحدد مثلا، غادي نشوف فين تجيني القيمه التقريبيه بالضبط، وغادي نشوف مثلا هنا الا خرجت لينا مثلا قلنا قل من النص بواحد شويه، نقدر ندير مثلا ناقص 3.2 ولا فاصله 3، ناقص 3.3 مثلا اي، وهذه مثلا حتى هي راه غادي تخرج لنا قل من النص شويه، مثلا 1 شي حاجه 1.3 ولا ما تكونش 1.5. علاش؟ حيت 1.5 درنا ليماج ديالها قبيله وعطاتنا كبر من 2، عطاتنا 2.25. دونك 1.3 ولا 1.4. بغيتي تخرجها اكزاكت من الاحسن ترجع لهنا، ترجع تخدمها بالطريقه اللي جاوبنا بها على الكيسيون الاولى فاش بغينا لونتيسيدون ديال داك العدد اللي استعملنا فيها دلتا. هذه بالنسبه لاف دو اكس انفيريور و ايغال 2، حيت نورمالمون هنا واخا حنا نخدموها باش نشوفوا شنو هي القيمه اللي تعطينا اكزاكت، حيت غادي نحتاجوها حتى في هادو غادي نحتاجوها. دونك نخدموها بعدا نديرو اكس او كاري بلس 2 اكس موان 3 ايغال 2، نفس الطريقه اللي درنا قبيل. دونك اكس او كاري بلس 3 اكس موان 1 ايغال 0، هاد موان 5. علاش؟ حيت جوج نجيبها لهنا غتولي ناقص 2، ناقص 3 ناقص 2 هي ناقص 5، وغادي ندير دلتا. اش تعطينا دلتا؟ هي 4. انا كنحاول نزرب في هذه حيت نتوما عارفين لا ميثود وعارفين كيفاش ديطاييناها في الكيستيون الاولى الطريقه. دونك 4 ناقص مع الناقص تعطينا الزائد 4 هي 20، دونك تعطينا 24 صافي. دونك اكس 1 غادي تكون كتساوي، دونك 100% غادي تعطينا فيها الغاسين كاري، تعطينا غاسين كاري. دونك غادي ناخذوا قيم تقريبيه بحال هكا، حيت تعطينا غاسين كاري وخصنا نحسبوهم على حاسبه. دونك ناخذوا بقيم تقريبيه، ناخذوا هاد القيم التقريبيه تقريبا، دونك بلا ما نضيعوا عليها الوقت. دونك لي سوليسيون de f de x inférieur ou égal à 2 هما s égal، وبالنسبه ل f de x égal à inférieur à 2 ها هي جوج هي هادي
صافي. بالنسبه للجوج هنايا اف دو اكس هما اللي صغر من جوج. فين هما اف دو اكس اللي صغر من جوج؟ هما هادو اللي كاينين لتحت هنا، من جوج لتحت هادو. صافي. شنو هما الاعداد اللي كاينين هنا اللي ليماج ديالهم صغر من سميتو من جوج؟ هما هادو اللي كاينين هنا من المنحنى من هنا كامل حتى لهنا. بمعنى غادي ناخذ هاد العدد اللي عطاني هنا جوج، اللي هو هادو اللي عطاوني اف دو اكس كتساوي جوج، ناخذ هادو بمعنى من هنا، من هاد البلاصه هادي. شوف هاد البلاصه الا جينا قربنا لهنا، الا خدينا اكس صغر من هاد العدد لهاد الجهه اللي عندي لهنا، غادي يكون ليماج ديالو غادي تكون الفوق، تكون كبر من جوج. عاوتاني هنا الا خدينا عدد كبر من هاد الكروه هادي اللي درت هنا، اكس كبر منه من هنا، ليماج ديالو غادي تعطينا الاسقاط ديالهم على اف دو اكس تعطيني كبر من جوج، تعطيني الفوق. ولكن كل ما دخلنا لداخل لهنا ليماج تعطينا الوسط هنا. شتيها؟ عاوتاني هادو لي زيماج ديالهم كلهم غادي يعطيوني بالنسبه لي زيماج ديالهم في ايكغيك كلهم غادي ندير ليماج غادي يعطيوني صغر من جوج. بمعنى من هنا حتى لهنا هادو هما اللي صغر من جوج. بمعنى من او ايكال، بمعنى ندير فيرمي ناقص 3.3 1.3. صافي. بالنسبه لاف دو اكس لي سوليسيون دو اف دو اكس سوبيريور ستريكتومون هادو، حيت نورمالمون هاد الريزوليسيون غرافيك خص نورمالمون تعطينا شي قيمه اللي اكزاكت. دابا بحال دابا هادي راه درناها تقريبيه من عندنا. بالنسبه لليكزيرسيس هذا نورمالمون خص يعطينا شي قيمه اكزاكت، وصعيب على الاستاذ انه يحطها باش تعطينا قيمه اكزاكت بالضبط. دونك ماشي مشكل، حنا نعطيو قيمه تقريبيه. عطينا دابا نخدموا بها اف دو اكس كبر قطعا من جوج. اف دو اكس كبر من جوج بمعنى هاد الاعداد اللي ليماج ديالهم يعطيوني هنا الفوق. صافي. شنو هما الاعداد؟ هما اللي برا من هنا لهيه، هادو ليماج ديالهم فوق جوج، واللي من هنا لهاد الجهه ليماج ديالهم فوق جوج. بمعنى اس كتساوي من موال لانفيني من ناقص ما لا نهايه حتى لهنا. صافي. حتى لهاد العدد اللي هو ناقص 3.3، حيت قالوا لي ستريكتومون بمعنى غادي تكون اوفير اونيون من هاد العدد عاوتاني حتى بلس لانفيني اللي هو 1.3 حتى بلس لانفيني. هادو هما لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي. دونك هادشي بالنسبه لا كيستيون 4b. Donc la question 5, on considère la fonction g définie par j de x كتساوي جوج x au carré plus 2 la valeur absolue de x moins 3. Étudier la parité de g. Montrer que pour tout x appartient à R étoile, j de x égale à f de x. Donc بالنسبة لا parité بالنسبة هادشي اللي بقى في ليكزيرسيس. لا باريتي بالنسبه لا باريتي ديجا درناها فصلناها مزيان في واحد الفيديو. بالنسبه ليغاليتي دو فونكسيون حتى هي فصلناها. دونك طابلو دو فارياسيون نفس لا ميثود اللي درنا هنا نعاودوها. دونك البارتي اللي الكيستيون الاخر راه باين باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. الكيستيون الاخر راه كنظن راه باين وساهل كاع، هو اللي ساهل مقارنه بهذا الشيء اللي الاول.